السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو فورم باللارافيل. في الجزء السابق خليناها في ذاك المشكل اللي كان كيعطينا. فالمشكل فقط بسيط. فانا عندي كنت كنخدم في فيس كود فاش خدمت البروجي الاخر، فكان كيريكوبيري بار ديفو غير كندير انا السميه د لاكلاس، فهو كيدير الامبورت هنايا اوتوماتيكيا. فهاد السابليم انا ما كنخدمش به، كنخدم به غير فاش كنصور حيت ما تقلش، فما كيديرش الامبورت مباشره. واخا كدير داك يوز دي بي ما كتخدمش، فدير يوز اليمينيت سابورت فاسادز دي بي في كل شيء في كلهم. ومن بعد عاد دير الكوموند بي اش بي ارتيزن دي بي سيد، ومن بعد ملي غادي ديرها غادي يدوزو كيف كتشوف دابا هنايا. فغادي تزادو لي كيستيون. فدابا ما عنديش الكاتيجوري حتى شي، والله لا عندي الكاتيجوري فيها الزيرو، فما عرفتش. المهم anyway هادو اللي فيهم الزيرو غادي نضطر انني نقادهم مانيوال. فما عرفتش علاش كيعطي الزيرو، واخا حنا درنا الراندوم ما بين واحد و21 وهو كيعطيني الزيرو. ما فهمتش علاش، ما فهمتش. نورمالمون ما خصوش يعطي الزيرو. نفس الشيء هنايا ما خصوش يعطي حتى اليوزر ايد دي زيرو، حيت يوزر ايد دي زيرو ما كاينش. المهم الا بان لك شي زيرو في شي جهه فحاول انك تبدلو، دير في شي رقم عادي. فدابا لا باز دو دوني ديالنا هي مقاده. شنو بقالنا غندوزو لافيشاج. باش ندوزو لافيشاج بعدا نديرو الكونيكسيون، حيت خص ضروري ما تكون عندنا الانسكريبسيون والكونيكسيون. فالكونيكسيون غادي نديروها بطريقه سهله وبسيطه. بي اش بي ارتيزان ميك دو بوين اوت. فنديرهم اوت. فدابا لوطونتيفيكاسيون زادت. فإلا جينا درنا سيرف، فإلا درنا سيرف ومشينا لهنايا درنا اكتواليزي، فغنلقى تزاد عندي اللوجين ريجستر. نجيو نزيدو شي يوتيليزاتور، واخا راه ديجا عندنا دوز يوتيليزاتور، ولكن هادوك اللي مزيودين معارفينش حنا المود باس ديالهم شنو فيه. حنا زدناهم غير باش ميعطيناش دي زيرو. فاش نافيشيو لي كيسيون يقولك بان هاد اليوتيليزاتور مكاينش. فغادي نزيد يوتيليزاتور جديد وغادي ندير اونجستري. فنعينو على ما دوز يعني لونجسترومون. فمن بعد ما غادي يدوز غادي يديني مباشرة للهوم، يعني غادي نكون مكونيكتي. فحنا في الهوم فين غادي نزيدو. فدابا الهوم عندي فيه هاد الداشبورد هادي. فكيف شفنا في البروجي ديال لفا غادي يكون عندي هنايا لي كاتيجوري وهنايا لي كيستيون. فاول حاجه غادي نزيدها خصني نزيد الكونترولر ديالي بعدا هو الاول. غادي نزيد بي اش بي ارتيزان ميك كونترولر اللي هو questions كونترولر. هاد الكونترولر هذا غادي يكون ريسورس ريسورس، والثاني ريسورس باش كيزيد لي فونكسيون ديالو. الثاني غادي يكون كاتيجوري كونترولر يكون حتى هو ريسورس. من بعد غنديرو بي اش بي ارتيزان سيرف باش نرجعو نديماري في السيرفر. فغادي نمشي للكويستشنز كونترولر. questions controller هذا نعم سيدي عندنا الاندكس. بالنسبة للاندكس غادي ندير return view اللي هي home. فأول حاجة بعدا غادي نريكوبيري الموديل use app slash question. من بعد نعم سيدي هنايا غادي نديرو with وغادي نريكوبيريو الاخر لي كيستيون كاملين. فلي كيستيون كاملين غادي ندير questions هكذا وغادي نعطيها questions. نسيت انا بعدا مازال مجبتش questions اللي هما question دو بوين all وهنايا نعم سيدي غادي نزيد هنايا كاتيجوري باش نافيشي حتى لي كاتيجوري. هنايا غادي نجي نعم سيدي غادي نزيد كاتيجوري
نقدروا نديرو كاتيجوري اول ولا نعاودو هنا. فغادي نجي لهنا، غادي نهز هاد الكاتيجوري غنزيدها هنا، وغادي نهز هاد الكاتيجوري غادي نزيدها هنايا. فدابا كنريكوبيري الكاتيجوري كاملين وكنريكوبيري معاهم لي كيستيون ديالي كاملين، كنصيفطهم للباج اللي هي الهوم. ايضا عندي الكونترولر اللي هو هوم. فهاد الكونترولر اللي كيتزاد بار ديفو فاش كتزيد يعني الكونيكسيون. فنفس الشيء هنايا غادي نريتورنيو الهوم مع لي كونترولر مع يعني لي دوني، وغادي نجي لهنا وغادي نزيد هذا. وباش حتى الكيستيون يعني حتى الكونترول الكيستيون كويستشنز كونترول اللي هو هذا يعني ما يكون لاكسي ليلو حتى يكون ليوتيليزاتور مكونيكتي، كنزيد في الكونستركتور الميدلوير اللي هي اوت يعني حتى يكون مكونيكتي عادي يشوف لي كيستيون، عادي يشوف لاباج داكوي. دابا انا في لاباج داكوي عندي لي كيستيون، عندي لي كاتيجوري. غادي نجي لاباج داكوي ديالي فين هي في الريسورس فيوز هنا في الهوم. فعندي انا هاد اللي تيشيرش هادشي غادي نحيدو، غنجي لهنا غندير كويستشن كيستيون، هنا غادي نحيد هادشي. غادي نجي ندير واحد ديف، عندي هنا الكارت بادي. فملي ندير الكارت بادي غادي ندير واحد ديف اللي نعطيها الكلاس ميديا. هنايا غادي ندير واحد ديف واحدة اخرى اللي نعطيها الكلاس ميديا بادي. فهاد الميديا بادي غادي يكون عندي واحد الاش 3 يكون فيه التايتل، وغادي يكون عندي واحد الباراغراف. الباراغراف غادي يكون هو تكست، غيكون الكلاس ليد. هنايا غادي تكون الكلاس اللي هي تكست انفو، ولا بلاش تكست انفو بلاش، حيت غادي نزيدو لو ليان باش يدينا الكاستيون. هنايا غادي تكون عندي الكاستيون. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي غندير لافيشاج. فغادي نجي نهز هاد الميديا هادي حيت الميديا هي اللي غادي تعاود. غادي ندير خدم فور ايتش. هنا عندي فور ايتش questions as question، فهي الكويستشن اللي جاونا من الكونترولر and for each. هنايا غادي نزيد لافيشاج. بالنسبة لافيشاج غادي نهز هادي نجي لهنا. بالنسبة للتايتل غادي نديرو question هكدا تايتل. وبالنسبة لهنا البادي، فحيت البادي منبغيوش حنا يتافيشا عندنا يعني البادي كامل، غادي نقولو str limit. هادي فونكسيون ديال لارافل. غادي نقول question body. هاد البادي هذا غادي نافيشي غير 300 كاركتير، فما نافيشيوش البادي كامل. يعني الا كان عندنا شي بادي اللي هو كبير فيه واحد 100 حرف و 200 ألف حرف ولا هادي، فنافيشيو غير 300 باش ما تعمرناش لاباج ديالنا لاباج داكوي. فدابا نعينو على ما يعطينا. قالك اوبس دير وازن ايرور، كاين شي ايرور في قنت. شنو هي هاد الايرور هادي؟ كاتيجوري كدا كدا شي unexpected categories constant. فين كاين هادشي؟ كاين في الاندكس categories constant. غادي نجي لهنا فين عندي هادشي. هنايا بعدا نسيت ما درتش هادي، هنايا نسيت الفيرغول، وهنايا واقيلا نفس الشيء حتى هنا نسيت. والله ما شفتهم بالله، واقيلا نتا راك شفتي هادشي انا ما ديت ما جبت. زرب تعطل، هادشي سميتو زرب تعطل. شربت واحد الكاس د الماء، داكشي علاش راني سكت. فلي كيستيون ديالي هما هادو كيف كتشوف. فإلا كليكيت هنايا من بعد غنزيدو لو ليان باش نكليكي هنايا غيديني الكاستيون الاخر الديتاي ديال الكاستيون. غادي نعاود نرجع لهوم. فعندي هنا نقدر نعطيها واحد بيجي لايتس
نعطيوها واحد بادين لي هو جوج، نعطيوها واحد مارجين لي هو جوج، نقدرو نعطيوها صافي. هذا مكان نقدرو نجيو متى هنا من تحت، نقدرو نعطيوها شي بوردن، بوردن. هاد البوردن نعطيوها ديفولت. فنشوفو شنو غادي تعطينا. درنا اكتواليزي، فما عطانا مكاينش شي تغيير اللي هو كبير، ولكن المهم راه الامور راه مزيانه. نقدروا في هذا البوردر هذا ما عطا والو، ونديرو نعطيوها بيجي لايت. بيجي لايت هو اللي غادي يدير التغيير. كنظن واخا هو كنظن بان راه باين هنايا شي حاجه، غير هو ما عرفتش. شوف اكتيليزي، كنظن راه كاين الباك جراوند، هو كاين هنا الباك جراوند لايت، غير هو ما باينش وصافي. فراه كاين ديجا الباك جراوند لايت. نقدرو نزيدو لها واحد الراوندد، ونقدرو نزيدو لها واحد الشادو، نعطيوها اس ام، يعني يكون غير سمول. شوف دابا الا رجعنا نديرو اكتواليزي، فكنظن دابا مزيان. راه كاين واحد الشادو لتحت. ايوا المهم راه كل كيسيون باينه في بلاصتها. فشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا غير نزيدو فشنو غادي نزيدو نعمل سيدي. المهم في الجزء القادم غادي نشوفو خصنا بعدا نزيدو الباجينيشن باش ما يافيشيناش لي كيسيون كاملين ب20، يافيشينا غير 10. ونزيدو ايضا يافيشينا فوقاش تزادو لاباط وشكون زادهم، ويتافيشنا ايضا اخر يعني الاخر لي كيسيون اللي تزادو التوالا هما اللي تافيشاو الاولى. فغادي نوقف هنا ونشوفو الجزء القادم.